سلام، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في la cuisine de نور. اليوم جبت لكم وصفه العصبان مادام قرب العيد الكبير، ان شاء الله ب la façon de ma mère. ان شاء الله تنال اعجابكم، تبعوا la vidéo للاخر. عندي غرنوق غسلته مليح وقطعته وفورته، تحبوا تغلوه غلوه. عندي معاه كما كنتوا تشوفوا ربطه حشيش، ربطه معدنوس، وربطه نعناع مقطعين صغير. عندي شوية روز، شوية حميصه، كمية تاع البصل مقطع قطع صغيره، كمية تاع الثوم مرابيه. نضيفوهم لهذاك الخليط ودوكا نتبلوهم. عندي الملح، شوية عكري، شوية كروية، وشوية راس الحانوت، بلا ما نساو الفلفل الكحل، مغرفه كبيرة تاع tomate conserve، ومغرفه كبيرة تاع سمن. يعني هذه هي la farce اللي راني رايحة نعمر بها الدواره تاعي. نخلطوهم مليح، نخلطوهم bien هكا حتى يدخلوا فيهم les épices. هنا هذه هي الدواره تاعي بعد ما نقيتها وغسلتها مليح، وهاي la farce اللي كنا درناها. هنا نجي نخيطهم، يعني تحبوا ديروا وحده كبيرة، تحبوا ديروهم صغيورين، كل واحد يعني كيما يحب. هكا نخيطهم كامل ونخلي لهم الفتحة تاعهم باش نعمرهم، ومن بعد نجي كامل نعمرهم، نعمروهم كامل ب la farce. وهنايا نجي نطيب la sauce اللي حي يطيبوا فيها هذوك العصبانات الصغار. نديرو شوية زيت، بصل هكا مقطع طويل، شوية فلفل كحل، tomate conserve واحد المغرفه هكاك، ونخلطوهم مليح. هنا دوك تاع الدواره اللي بقاو لي هكاك صغار رميتهم في المرقه. نعاودو نديرو نفس les épices في المرق. هنا اللي راح نديروه، نديرو شوية ما باش ما يلصقناش، شوية حميصه ونمرق. هنا راني كملت كامل عمرتهم، هادو هما العصبانه تاعي. هذا البصل اللي حنضيفو من بعد، وطوماطيش تانيت منقيه ومقطعين طويل. كي بعد ما يغلي مليح المرق رايحة نرمي العصبانات، نكون تقبتهم شوية ماشي حاجة باش تدخل فيهم برك شوية la sauce، ونديروهم كامل يطيبوا. يعني من احسن نغلقوا عليهم الكوكوطه باش يطيبوا لنا تمتم. دوك ça dépend الدواره كيفاش تكون. هاي ليك المرقه. هنا بعد ما نحسو دخلهم طياب نرميو هذيك الكمية تاع البصل اللي وريتها لكم، يعني نديرو شوية في تقليه والباقي نديروه من بعد. نزيدو تاني الطوماطيش من الفوق ونخلوه يطيب. هذا هو العصبان تاعي، تجي المريقه خاطره، يجي بزاف بنين، يعني جربوه ما كوش رايحين تندموا عليه. ان شاء الله ينال الاعجاب تاعكم. اني رايحة نفتح معكم عصبانه باش تشوفوا la farce كاش تجي لداخل. كيما قلت لكم راكم تشوفوا المريقه تجي خاطره، وهاي ليك la farce كيفاش تجي. ان شاء الله ينال الاعجاب تاعكم، تسيوه، وان شاء الله نتلاقاو فيديو واحد اخر. ما تنساوش ديروا abonner و j'aime. سلام.